شنو هو خو المشروع اللي مزيان ديريه في المغرب وينجح لك؟ حاليا؟ اه. اللايفات في تيك توك، كبس يا ما تكبس والفلوس داخله، احسن مشروع دابا كاين. من غير هادشي؟ اما شي حاجة ديال المعقول وتخدم وتبغي دير شي فراشه ولا تبغي تخدم ولا تدفع في شي شركة ولا لا قبلوك. شنو هما خو المشاريع اللي في المغرب خدامين مزيان؟ في المغرب ولا في خريبكة؟ لا، في المغرب. كامل. اه. خو واش نقول لك، كاين الا كنتي محلق دير كزير هي كتدخل فيها الفلوس. كاين اخويا قاعات ديال ال salle ال futsal، عرفتيهم؟ ديال الكره. وكاين اخويا قهوه راك ختمتي، الا كنتي غدير قهوة راه بحال جبتي بري. وكاينين شي لا بحال دابا حلاق حتى هي الا كنتي حريف راك تجبد من عندك، فهمتي؟ الصون بحال دابا الا كنتي بغيتي دير بحال شيل دير la piscine ودير فيه la salle والناس يترينو ودير فيه قهوه، حتى هو مشروع زوين. واي حاجة في اي حاجة حلال مزيانه في هذا الوقت. ياك؟ اي حاجة فيما مشيتي، اي حاجة حلال غديرها غتنجح لك وغتعرف تبيعها قلبي حلال داكشي، فهمتي ال plan؟ يعني غتوصل لداكشي اللي باغي. شنو هما المشاريع اللي خدامين مزيان في المغرب؟ بالنسبة لي انا كولد خريبكه، نهضر لك على خريبكه بالذات. المشاريع اللي خدامين في خريبكه هما القهاوي. عرفتي علاش؟ حيت كاينه البيطاله بزاف، خريبكه ما فيهاش الخدمه، ما فيها لا وزينات لا شي حاجه. المشاريع اللي بزاف وخدامين هما القهاوي. كتصيب قهوة واحده، قهوة واحدة شي 700 قهوة ولا 800 وكاملين عامرين. وكانت الخدمه، كانوا المشاريع بزاف وما تصيبش القهاوي. شنو هما المشاريع اللي دير في المغرب ونجحوا لك مزيان؟ خويا كنظن بان، فهمتي، كنظن بان بزاف ديال الناس كيتلاحوا لجوج مشاريع، جوج des projets، مثلا قهوة ولا سناك ولا شوايه ولا شي حاجة بحال هكا. وكاينين، فهمتي، شي اشخاص ما كيقدروش على هاد المشاريع، مثلا كيدير كروسه مثلا ولا كيدير مثلا يبيع الرايب ولا شي حاجة بحال هكا ولا يدير كاع فراشه، فهمتي؟ بالنسبة للدرويش هذا هو حاله في المشروع. ولكن شنو هو المشروع اللي نجح في المغرب؟ المشروع الوحيد اللي نجح في المغرب هو بنادم فر من هنايا هو، فهمتي؟ شنو هو خو المشروع اللي ديريه في المغرب وينجح 100%؟ المشروع اللي دير ينجح ما بان لي حتى مشروع اخو، من غير الا درتي شي حاجة ديال الماكياج، هذا هو اللي تينجح عاش، والمأكولات، الماكله. شنو هو المشروع اللي ديريه في المغرب وينجح لك 100%؟ ونجيك من الاخر، من حد كنت في هذا المغرب راه عمر شي مشروع ما يصدق لك. علاش؟ شنو هو السبب؟ السبب وانت كتشوف بعينك، هاتش كتشوف بنادم كل واحد حاديك ما عرفش دير شي مشروع، فهمتي؟ ما 100% ما يصدقش لك. علاش؟ وحقاش في المغرب، وقول لي اخويا الغربه، اوروبا bien sûr غتصدق لك شحال من حاجة في الغربه، فهمتي؟ ولكن راه شحال من حاجة كتصدق في المغرب. لا لا، انا كتجيني لا، بعد الناس الاخرين ما عرفتش، انا بعدا عندي لا، فهمتي؟ المغرب لا. وشنو هو المشروع اللي باغا ديري شي وغينجح لك؟ اش نقول لك، انا دابا domaine ديالي كره، ان شاء الله كنتمنى نمشي للغربه ونكمل داكشي ديالي اللي هي في الغربه، فهمتي؟ اما هنايا لا، ما كيجيني داكشي ناقص. شنو هو خو المشروع اللي دير في المغرب ونجح لك 100%؟ مشروع اخويا سمير هي، فهمتي، نديباني راسي، نمشي لهذيك البلاد، فهمتي، اوروبا، فهمتي، نعاون راسي، نعاون والديا، فهمتي؟ وديك الساعات غنجي ندير مشروع عندنا حدا وليداتي، حدا العائله، حدا الوالده، وفهمتي، والله يسهل على الجميع. وشنو هو المشروع اللي غينجح لك، غديرو حتى وغينجح لك؟ خويا هي ديال ماكله ولا شي قهوه، شي سناك ولا شي قهوه، تقلت ما يدار ما تخريبك، فهمتي اخويا؟ ومن غير هادشي سناك والقهوه؟ لما واخا ما عرفتش دير كاين شي حاجة تصدق لك. ياك؟ اه. شنو هو خو المشروع اللي ديري في المغرب ونجح؟ واخويا المشروع اللي بغا دير في المغرب ونجح لك، خاصك بعدا والديك يكونوا محلقين من ال départ باش ينجح لك انت المشروع. وانت ما عندكش ودار كروسه بحال بغا ينجح لك المشروع، الا لا كان الحرام، هادشي هو اللي كاين.